علاه نقولوا حنا باللي من حقنا نتكلموا على الفريق الوطني؟ خاطر علاه الناس هادو، من نقول بالشيخ، نقول ماجر، نقول منا، هادو ناس هما اللي كانوا يحطموا في الفريق الوطني، ودروك بانت على جال الحاج محمد روراوة قلعوا لنا ديك البسمه، قلعوا لنا ديك الفرحة على جال انسان واحد. ماشي كو قالوا يا ودي الحاج محمد روراوة روح ريح، خلي الناس تجي تخدم، كان غادي يوخر تجي الناس تخدم في بلاصته. كو خليتو الاستمراريه، حنا كنا نحوسوا على الاستمرارية، ما كناش نحوسوا على شخص واحد اخر ولا شخص واحد اخر، ولا نتوما كنتوا تحوسوا على المصالح تاعكم. حنا كنا نضربوا ماشي على المصالح تاعنا، حنا ضربنا على المصالح تاع فريق الوطني الجزائري. انا ما ضربتش على اي مصلحة، انا نبغي الحاج محمد روراوة خاطر انسان بين خدام، بين باللي خدام، سبحان الله، واو لله خدام، عجبنا خدام، تبعنا اللاعبين محترفين. خاطر عليها في عمري 43 عام من حيت نعقل، من حيت كانت عندي 12 عام نعقل على ال football. كرهنا منكم الناس، ما وليناش نكاليفو، ما وليناش منا، كرهنا surtout الايامات، surtout من 92 ورواح، ولا اللي يجي يدغر ويروح، ولا الناس تقصر علينا، وليتو تقصروا علينا. التواغ باطل وما كان والو. بعد ولات الصحافة ولات تدي الدراهم من عند الجواره وتردوهم منا عالميين وما كان والو. كرهنا منكم. على هذيك ولينا نتبعوا اللاعب المحترف اللي متكون احسن تكوين. حنا ما نشيتو حتى الواحد، بصح حنا تبعنا ال football الشباب. ها هنايا ولاو هناك مازالوا هادو هنايا كره اخوالد، زعما الناس الشاوشي يتقلش عليك، يضرب la police، كان يضرب ولا يضرب la police بالصبعه، هذا يلعب بيه لابسيه يضرب la police بالصبعه. واو لله، هاك راهنا منكم، كان لا تربيه لا والو. على ذيك ولينا نتبعوا ال football النقي الصافي الصافي العذب، ولينا نتبعوه. ذوق على التناقض، قلت لكم تناقض. بن شيخ كان شا كان يقولنا، كانوا يقولوا له على قرناطه، يقول لهم قرناطه خطافي. خاطش علاه كان يطيح بهادو les équipes بسبب اللعابه. شكون؟ سوسيدار. ايه هادي بركة سوسيدار، خاطش علاه كان يلعب فيها كادامورو، كادامورو كان يلعب فيها، كان حاقرها، كان حاقر بزاف les équipes. وضربك هذا l'entraîneur البارح شا قال لهم؟ قال لهم لا مدرب درب في لا ليغا، لا ليغا تما، الليغا تما حاجة كبيرة. المدرب هذا كان يدرب في اندية وكان يلقى كان niveau عالي تما، اللعابه اللي كانوا تما. انت كنت تكذب انت من اجل تحطيم فريق الوطني وتقزيم اللاعب الجزائري، ابنك، ولد ولدك، كنت جايبها موراه. واو لله، كنت كاره اللاعب الجزائري، كنتو تحوسوا تحطموا في l'équipe nationale وحطمتوها، حطمتوها. نستعرب بكم، خاطش علاه؟ علاه نقول لكم نستعرب بكم، حطمتوا الفريق الوطني. حنا قلنا بالك نتوما راكم تهضروا، بصح لا، نتوما قلوبكم كحلين، تصبروا 6 سنين وانتم صابرين وانتم تهدوا فيها حتى اللي دقدقتوها. ودروك تقولوا كيما كلش جميل، ماجر البارح درنا كيما كلش جميل، كلش جيد، وكلش كان في اعلى مستوى، وكلش. مالكم خلعان، مالكم تاع التصاوير نتوما ولا؟ حنا خاصنا اللي يكتب بالتاريخ، خاصنا اللي يكتب بالتاريخ بحروف من ذهب، ما خاصناش تصاوير les souvenirs. كملنا معاهم، الشعب فاق بكم، ما خاصناش les souvenirs تاع قاضب لي التصويره هذه contre منا contre منا. هذا شكون عصاد؟ هذا هنا مع اخر contre اخر، غادي تربح غادي كا مالك. انا نروح جيب لي التصاوير تاع 2014 تاع ميكالي finale coupe du deuxième tour، تربحوا غادي يروحوا كل واحد يقلب عود يقعد عليها، كل واحد يقلب عود يقعد عليها. تقصروا علينا حنا ولا كي رانا بانوكم ما نعرفوش بالو ولا غير نتوما تعرفوه. ها انت لعبت، نتوما لعبتوا تاع بالجمعة، كنتو تلعبوا بالجمعة موصل الجمعة، نتوما استوعبوا والصباح الصباح تخدم في الشركة. هم واكم. صحابي، ذاك الصحابي اللي كتب واحد الكتبة غادي نقول لكم عليها، والله لا راسي دار. قال لهم طايدر يغازل زاتشي لكي يعود للفريق الوطني. انا اقول لك سي محمد، عاودتو نهضروا مليح، شحال عليها قارو هذه خاطر على خلعتني هذه الهضرة انايا. mais تقول باللي زاتشي طايدر عند بعد ما راه يلعب، عند من راه يلعب عند دونادوني. طايدر l'équipe تاعو يت négocier معاه باش العام الجاي بيطو تزيد له طايدر. انت باش تقول طايدر مش كيما اللعابه اللي هنا تصيبو يشكر في ال président في طو يخليه في l'équipe، كيما انا نشوفو بهم اللعابه يعنقوا les présidents، اللعابه يهضروا على ال président. انا مازال ما شفت كريستيانو يهضر على ال président، مازال ما شفت كريستيانو يهضر على ال président، مازال ما شفتهاش. ولا كريستيانو رابط président ولا ما شفتهاش كاع. ال président قاعد في المنصة تاعو، قاعد في المنصة الشرفيه، اللاعب يلعب يخرج يهضر مع الصحافة ويجي رايح. حنايا ولا تحسب خاص طايدر تاكل على كراعو، كراعو هو اللي لعبه في l'équipe nationale، ماشي كيما داك الصحفي اللي راه قاعد معاكم تاع الحصة تاع المكشفه، قال لكم الفرصة تاع اللاعب المحلي باش يلعب في l'équipe nationale غير هكا، غير هكا يجي يلعب هكا، يلعب هكا، يبرد غير هكا. قاعد بروحك ولا قاعد بروحك؟ راني نهضر معاك يا الصحافي. هذاك العنوان غير قلعه، خاطر علاه تبهديله، عنوان تبهديله درته. بولحي غلطة كبيرة اللي غادي ديروها، غادي راكم تحوسوا باش تردوا شاوشي، شاوشي gardien ماشي gardien، هنا ماشي gardien خويا، بولحي gardien مجاني لعاب في غولي القلب تاع l'équipe nationale، في غولي هو القلب تاع l'équipe nationale، مانيش غلط، في غولي هو القلب تاع l'équipe nationale، هو ال mémoire تاع l'équipe nationale. في غولي جوش اليوم باغيين تحطموا الفريق الوطني، نتوما كم باغيين تحطموه، نتوما ماشي تحطموا الفريق، نتوما كنتو تضربوه المصالح تاعكم، نتوما كم باغيين تضربوه المصالح تاعكم، باش ديروا اللعابه تاعكم في l'équipe nationale، في ديروا بهم ال clan، باش ديروا حاسبينه نادي. نتوما في رسالكم هكا الفريق الوطني نادي، تدفعوا له اللعابه تاعكم ايا وديروا بهم ال clan كيما كنتو ديروا بكري. حنا نعرفوكم كيما كنتو ديروا بكري ال clan في les équipes، كيما العام اللي فات ملي بغيتو نتايا باش كلش بغيتو طردوا les comités اللي كانوا في لامسيه مع الجواره اللي يعرفوكم، روحتوا خسرتوا في الاربعة. مالك حاسبني ما نعرفش انا، ماشي نكره لامسيه ولا نكره les supporters تاع لامسيه، نكرهكم انتوما اللي راكم قضبتوها بالخديعه وراهي كاينه الخديعة. مانيش على غريبة، انا مع غريب، انا نساند غريب، انا راني مساند غريب، خاطر شتا راه يدير في المولوديه ما كاش اللي دارها، بصح حتى ما نبغيكمش نتوما وما نبغيش اللعابه اللي راهم في لامسيه، خاطر علاه باعوا لامسيه من اجل اشخاص، واليوم يقول لك انا المولوديه نبغيها تاع قلب. لا، طلبوا من هذا المدرب تكون يقول لك عنده شخصية قوية، شخصية قوية ماشي مال اللاعب المحترف، اللاعب المحترف هو يعترف بفيغولي، يعترف براهيمي، يعترف بهني، يعترف. لازم معاكم تكون عنده شخصية قوية، معاكم انتوما تكون عنده شخصية قوية مع الصحافة ومع المحللين ومع ال président، ما كاش اللي يتدخل له في خدمته. président ما يفرضش عليه اللعابه تاعو يلعبوا في l'équipe nationale بالسيف، ما كاش اللي يفرض عليه. خاطر علاه غادي يلاقوا عليه الضغط، لعاب ذاك لعاب ذاك، هذا ال président يحوس على الشخصية تاعو، غادي يروح وينجح في بلاد اخرى. كيما les entraîneurs اللي جاو هنا قلبوا اندية ومي راحوا l'Afrique داو des coupes، les coupes d'Afrique داو. علاش داو les coupes d'Afrique؟ هادو المحللين والصحافة ما بغاوش يعطوا علاه هادو المدربين يجوا يدربوا هنا اندية ومن يروحوا l'Afrique يدوا les coupes d'Afrique. علاه؟ علاه؟ انا نقول لكم علاه. خاص ما كاش اللي يتدخلوا في العمل تاعه، كل المسير مسير، المدرب مدرب، واللاعب لاعب. هنا في l'Afrique ما صابش واحد يتدخل له. هنايا يتدخلوا، لعب فلان لا غادي يولي كيما لعب اللاعب تاعي ولعب اللاعب تاعي، نبيعو ناسيونال ماديرا، وناسيونال ماديرا تعاود تزرطو وتجيبو في ترجي تونسي، ترجي تونسي تعاود تجيبو لهنا، يكذبوا علينا اللعابه، يقول لك توحشت ما وبغيت حد الوالدة وحد العائلة وظروف عائلية وشخصيه، هو ما كان والو في راسو، ما كان والو، خاويين وكلش. هذه هي، وما زلنا موراكم، وما زلنا ما زلنا ما زلنا، سمحوا لنا رانا عايين شويه، وما زلنا موراكم ان شاء الله بربي. ونادوا علي كريم وسامي خويا دواره، وبابا عمي الميلود دواره، والكوافير تاع الحاج ابراهيم تاع مارسيل، ونهديها الغاسي باريكو و la famille بقلاش، جمال خويا وقويدر الجن خوه وياسين وغاشي تلمسان امي خويا تاع تلمسان. ونهدو لكم فانيك هذه الرغبة اللي يبغيها كما يقول لك خونا زعيم وخونا سكيلاتشي. كالعادة معاكم، كالعادة خويا، كالعادة معاكم، رانا معاكم وانتم خوتي. ونهدوها للجيش الوطني الشعبي ونبينوا باللي رانا مع الجيش الوطني الشعبي. هذه هي، ونسمعوا هذه. ربي يحفظكم وتصبحوا بخير، وتحية للجزائر، وكما نقول لك تحية ولاد الجزائر من الطارف باب العصا، ناس الصحراء، وناس ديال غاشي قناته وغاشي بشار، وخوتنا ووالدينا وحبابنا اللي في الغربة كاع كيما داروا. تحية للجزائر.